كيما درنا la correction تاع. Donc هذه هي اللي راح تكون فيها ان شاء الله الانطلاقة تاع العملية. ان شاء الله نديرو عملية بالنسبة شحال neuf 9 ان شاء الله اللي رايحين نديرو. إيه bien sûr، هي المتمدرسين. ان شاء الله بارك الله فيكم، نتمنى ان شاء الله تنجح العملية، وانتم مرة اخرى مرحبا بكم على مستوى ولاية عين تلمسان. ان شاء الله راح نتفضلوا بكم ان شاء الله وتروحوا دائما ان شاء الله باش ترجعوا ان شاء الله la prochaine نبرمجوا عمليات اخرين ان شاء الله. ان شاء الله مادام الاستاذ راه جماعة ثاني يتعلموا لنا هذه العقد تولي عادة. هما يكملوا العملية. هما يكملوا العمليات ان شاء الله كما les spécialités الاخرين. خاصة راح تمس هاد الاطفال المتمدرسين، خاصة المعوزين منهم، هما اللي تكون عندهم ان شاء الله. احنا نطلبوا كل شيء ان شاء الله، وان شاء الله نتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. كنا معكم اليوم ساكن رمزيا باش نقدم لكم الشرح، يعني نشكركم، نقول اللي نقولوا والله ما نقدر نوفوكم. يعطيك الصحة، مرحبا بك. C'est bien que les autorités s'intéressent à ces trucs, au moins pour encourager les gens à venir ici pour travailler. La formation c'est pour former les médecins، الحاجة الأولى التكوين تاع الأطباء تاعنا اللي على مستوى ولاية تلمسان، ونشكر الطبيب ثاني المرضى اللي غادي يديرهم ان شاء الله ينجحوا و le bénéfice يكون agréable، c'est esthétique كيما تكون. Voilà، هذا السيد والي يشوفك مع ال staff تاعك باش يشجع هاد العمليات. انت غادي تكوني اول مريضه، هذه عندنا اول مريضه تكوني عندها على مستوى تلمسان دير هاد العملية، ناجح ان شاء الله. ليكم جميعا ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله. نخليكم تخدموا ان شاء الله. مرة اخرى ان شاء الله مرحبا بكم، السيد الرئيس نيابة عن المنتخبين. بارك الله فيك. المجلس الشعبي الولاية. ان شاء الله تكون عملية اخرى في. على بركة الله وربي يعاونكم ان شاء الله. هذا الولد كيسموه ابراهيم. صهيب. صهيب، تقرا واش من سنة؟ السنة الاولى. واش من مدرسه؟ ما تعرفهاش. تحضيري. وانت وين تقرا؟ واش من مدرسه؟ جلالي. جلالي. واش راك جاي دير اليوم؟ واش جاي دير اليوم؟ واش راك دير هنايا؟ ها؟ واش جاي ندير العملية؟ عملية سهلة سهلة إن شاء الله، ويا إن شاء الله تنجح العملية إن شاء الله، وكي تكملوها إن شاء الله نقول لهم شكرا هكذا يعني هاد الأطباء اللي جاونا. بالتوفيق إن شاء الله. Oui. يسموه وين تقرا؟ واش مليح؟ انتيا يسموك مريم، سنة ثالثة. الزوجة الثانية. وش المدرسة؟ ان شاء الله اليوم ديروا العمل ان شاء الله، العمل نكملوا ان شاء الله، نقول لهم شكرا هكذا. الدراري تاع العنصر البشري كاين، ال matériel كاين، المكان كاين. الدكتور صادق كي دخل المشاة قال لي انا كنت حاسب غادي ندير 8. الشيف ال staff هذا والشيف تاع الصوالح. واش راكم لاباس؟ خير لاباس حبيبي، ربي يصون ان شاء الله. واش راكم؟ لاباس شويه؟ كيف الحال؟ اليوم داير ان شاء الله العمليه، ان شاء الله ان شاء الله. واش دير طايب؟ ان شاء الله courage شويه برك ان شاء الله.